الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى أهله وسلم. أهلا وسهلا بكل متابعين في قناتي وقناتكم مطبخي أحلى من حياتي. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن البليلة الشعبية اللي المصريين بيحبوها جدا، بيشتروها من المحلات الفخمة أو في الشوارع على عربيات البليلة. النهاردة هنعمل مع بعضنا إن شاء الله الحباية، اسمها الغلة، هي حباية القمح، بنسموها الغلة. في مناطق بتقول عليها الغلة وفي ناس بتقول عليها القمح، اللي هي الحباية الكاملة. هنعملوها بكل تكاتها ان شاء الله وكل اسرارها، واقول لكم بص الغلة دي حباية القمح دي غسلتها كويس جدا ونقيتها من رملة من طينة وغسلتها بدل مرة 3 و4. مش عيب تغسلي حاجتك بدل مرة 3 و4 عشان تبقى حاجة نظيفة. وإن شاء الله هنسووها معاكم على النار. يلا بينا. وهقول لك دلوقتي على المقادير الإيه دي. حوالي كيلو قمح بتشتريها من عند العطار، وده بالتحلية إن شاء الله. عندك زبيب، عندك سوداني مبروش، عندك جوز الهند، عندك 3 باكيتات فانيليا. ودلوقتي يلا بقى احنا هنرفعها على النار بميه، نسيبوها على النار بميه لحد الحبايه بتاعتها ما تفتح ان شاء الله، وتبقى ايه زي مفتحه كده وايه منفوشه. يلا بينا على البوتاجاز. دلوقتي بقى يا حبايبي انا سويتها على النار لمده ساعه على نار هاديه، يعني خليتها غليت، الميه غليت، نزلت بها الحبايه القمح. وبعدين بعد ما غليت صفيتها وجبتها اهي. شوفي يا حبيبتي الحبايه زي القشطه اهي، بصي ما بتنفرك معايا ازاي بالطريقه دي اهي. الحبايه انفتحت اهي وبقت ايه منفوشه. ويلا بينا بقى على تاني نسووها على البوتاجاز باللبن والحاجات الحلوه. وما تقفليش ولا تمشي في مكان تاني. هقولك على 4 معالق سر هيخلوها احلى بليله. كان منها تكون عاشوره، في ليله بكون ان شاء الله تاكلها في عاشوره، او ممكن تاكلها بليله وتاكلي اولادك الاطفال منها بصبح او بالليل. يلا بقى عشان اقولك على اسرار سرها. ودلوقتي يا حبايبي زي ما قلت لك كيلو قمح، بسم الله ما شاء الله. شوف كميه قد ايه. انا عن نفسي هاكل واكل الجيران معايا. وهنا 2 كيلو لبن او 2 كيلو ونص لبن فلاحي. يلا بينا بقى هننزلوها على ايه، على البليله اللي احنا ايه طيبناها طياب حلوه قوي، وبقت ايه على طول ان شاء الله. يدوبك دقيقتين ونقرفوا منها. خليكم معايا. وزي ما قلت لك يا حبيبتي اللبن غلياه 2 كيلو، وطبعا زي ما قلت لك البليله نفشت والحبايه انفتحت. هننزل حوالي 3 كوبايات سكر للتحليه، تحليه البليله. ولسه معايا ايه سر البليله، ايه اللي هيديها قوام وايه اللي هيديها حلاوه وطعم لذيذ لدرجه اولادك هيطلبوها منك كل اسبوع، يقولوا لك اعملي لنا يا ماما بليله. ممكن تفطري منها ابنك او تعشيه منها حسب ما الطفل يطلب. خليكي معايا هقولك بقى على السر الاخير. بصي يا حبيبتي، ودي معلقه الايه اللي قلت لك عليها 4 معالق سحريه. معايا معلقتين نشا على اللهم صل كريمه، على كريم شانتيه. هتقولي ليه نشا ليه وكريم شانتيه ليه؟ الكريم شانتيه ما شاء الله هيخليها كانك بتاكلي في قشطه في البليله، والنشا هتربط الحبايه تبقى لها وقام، لها ميزانها كده، ولها ايه تقلها، وما تنقطش على ابنك وهو بياكل. عشان ايه البليله معروف ان اللبن بينقط على الاطفال، والاطفال بيقرفوا ياكلوه، علشان ايه بينقط على هدومهم. كما بتكون الحبايه مليانه كده كانها كريمه وتقيله، حاجه بسيطه كده الطفل ياكل وينبسط. بصي يا حبيبتي نضربوا الكريمه اهو، كريم شانتيه ال4 معالق مع المعلقتين النشا. ودلوقتي يا حبايبي ضربنا الكريم شانتيه ال4 معالق وضربنا المعلقتين النشا. هنقوم ننزلوهم على ايه، على الحله بتاعت الايه البليله. هتاخد تدي مع بعضها بالمضرب كده وتنكي تقلبي، علشان لا قدر الله ما يحصلش ايه تكتلات للكريمه او للنشا. خليكي معايا. ودلوقتي يا حبايبي ان بدأ ما شاء الله البليله اللبن بتاعها يبقى شفتوا يا حبايبي؟ شايفين
الصورة تتكلم عن نفسها. ويلا بقى هننزلوه ونغرفوه ونوريكم بقى السر الأخير للبليلة، أحلى حاجة في البليلة بقى. صبنا معاكم يا حبايبي، نزلنا البليلة وصبناها. وانا قبل ما اقفل على النار، على البليله على النار، عشان خاطر حاجه ديت لازم اقولها، حطيت فيه 4 بواكي فانيليا، وكمان حطيت فيه جواها جوزة الهند. وبعدين قفلت قبل ما اقفل بثانيه، كنت حاطه جوزة الهند جوه البليله و4 بواكي فانيليا، وقفلت وصبيت ان شاء الله ونزلتها وغرفت في الكاسات. اتفضلوا معانا يا حبايب، مع الف سلامه. السلام عليكم ورحمه الله.